السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم غادي نشارك معكم واحد الكيكات فرديين كيجيو زوينين وغزالين، مكوناتهم بساط، يعني ما كاينش شي حاجة اللي فيها التكلفة، وهكا كديرهم زوينين لوليداتكم، يعني ديهم معاهم المدرسة، ديرهم ليهم هكاك ال goûter. ندوزو نشوفو شنو غادي ندير في المقادير. عندي هنا 3 ديال البيضات، عندي هنا واحد شوية ديال الكركاع، شوية ديال الزبيب اولا العنب الجاف، اللي بغاة يديرو، اللي ما بغاش ما يديرش كاع هادشي اللي درت انا. عندي كاس ديال الليمون، وكما قلت لكم 3 ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت، الكاس ما عامرش ديال الزيت، وعندي واحد الفانيلا وجوج اكياس ديال الخميره ديال الحلوى. وغادي نجيب واحد الكاس اللي كنديرو فيه العصير، غادي نطحن فيه البيض هي والسنيده. وصافي غادي نزيد الزيت ونطحن كلشي، ومن بعد غنرجع باش نطحن، غادي نزيد العصير من بعد الليمون. صافي بعد ما طحنت داك الخير داك السنيده هي وداك البيض والزيت، غادي دابا نطحن غير شوية داك العصير الليمون. وصافي غادي نخوي في هذا البانيو اولا اناء اولا اللي كان. وبالنسبة للدقيق راني عابرة 2 كيسان ديال العنبه وخاويه في هذيك السلافه. ولا خصني الدقيق راه غادي نزيد. وكنقول لكم شكرا لكم على المتابعة ديالكم وعلى الكومنتات اللي خليتو ليا في القناة. كنشكركم بزاف على المشاركة ديالكم عندي في القناة، كنقول لكم مرحبا بكم دائما. وصافي دائما الكيكه راه ما كتبغيش دقيق بزاف، الا درتوها ثقيلة يعني كتجي مدقزه من الداخل، ما كتجيش زوينة. صافي انا راني زدت معلقه ديال الدقيق 2 اللي زدت. وصافي غادي نخلط كما قلت لكم، راه داك الكركاع وداك الزبيب الا ما بغيتوش تزيدوه بلاش ما ديروه، انا غير زدتو كان عندي وانا نزيدو. صافي غادي نزيد هادوك 2 اكياس ديال الخميره. صافي انا غادي نزيد واحد شوية ديال الدقيق على داك الكركاع هي وداك سميتو باش ما ينزلش ليا في القاع ديال الكيكات. وصافي غادي نزيدو الخليط. صافي بعد ما دهنت هاد المولات هادو اللي كيكونوا صغار ولكن راه زوينين، يعني ما كيلصقوا ما والو، انا دهناهم غير بالزبده، ما رشيتهم لا بالدقيق لا بوالو، درت لهم غير الزبدة. الا درتو الزبدة في المولات عامة ما ديروش الدقيق، يعني الزبدة ما كتخليش، ما كتلصقش داك الكيكه على داك ال moule. ولا درتو الزيت راك ضروري ما ترشوا الدقيق. وصافي غادي نجي باش نخوي داك الخليط في دوك المولات، تنعمر ما نعمرهمش ثاني بزاف حيت باقيين غادي يطلعوا في الفران. الا عمرتهم بزاف راه غادي يطلعوا غادي يتخووا لكم من الجناب، يعني باقيين يهزوا الوقت في الفران باش يجيو منفوخين على المهل. وصافي كيف ما قلت لكم راه كنديروا القياس، يعني الا عمرتهم بزاف راه ما غادينش، راه باقيين غيطلعوا في الفران. صافي بعد ما طابوا وخرجتهم من الفران، يعني طياب الكيكه عادية، يعني ما يكونش الفران سخون بزاف، يعني تشعلوا عليه صافي وكتدخلوا الكيكه ديالكم، كتنقصوا عليها، كتحطوا الكيكه من الفوق وكتنقصوا عليها من الفوق على عافية مهيله حتى كيتنفخوا لكم دوك الكيكات. ملي كتحسوا بهم تنفخوا وتحمروا من التحت صافي كتشعلوا عليهم من فوق، تحمروا وتخرجوهم. ها كيفاش جاو، يعني كيجيو من فوق كيجيو زوينين. الا بغيتو تخلوهم غير هكاك راه كيكونوا احسن. انا درت ليهم الشوكولاط، يعني الشوكولاط مصايبه غير في الدار، وزينتهم هكاك بالكوك. كيجيو غزالين هاد الكيكات هادو، يعني كما قلت لكم هكاك كونوا وليداتكم غاديين للمدرسة كتعطوهم بحال هكاك كيكة كيديها معاه، يعني صاينه بحال هكاك ديريها ليه في lunch box ديالو، يعني كتجيك ساهله. صافي عندي هنا الكوك وعندي الشوكولاتة انا راه مصايباها في الدار. يعني بالنسبة للشوكولاته راني دايراه غير، يعني الا درتو نص كاس ديال الكاكاو كديروا نص كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت، ونص كاس ديال الحليب، وكطحنوه صافي وكيعود لكم الشوكولاط. كيجي زوين هكاك اللي بغى يصاوب الكيكه، اللي بغى يصاوب الكريب، يعني كتلقاو باش تدهنوا الكريب ديالكم ولا باش تدهنوا ديك الكيكه، يعني كيجيكم ساهل في الدار اللي صايبتو، كيجي زوين. صافي غادي ندهنوا الكيكه ديالنا من الفوق ومن التحت، وصافي غادي كما قلت لكم غادي نزينها بالكوك. واللي بغى يخليها غير هكاك راه ماشي مشكل، راه كتبقى حسن كاع بلا ما ديري لها شوكولاط لا والو، راه كتكون زوينة وهشيشه من الداخل. صافي مازال غادي ندهنهم من الفوق، يعني حتى كنكمل الجناب، يعني باش ما صافي بعد ما كملتهم من التحت ومن الجناب، هنا غادي نجي تاني مازال غادي نزيد ليهم الشوكولاط من الفوق، يعني باش تجيني الخدمة ساهله وباش ما يخسرش ليا داك الكيكه من الفوق. يعني كندهنوهم غير بشوية باش ما يتخوش لينا داك الشوكولاط على الجناب ديال الكوك، وغادي يخسر لينا داك الشكل اللي درنا. ها كندهنو صافي. صافي كنبقاو مستمرين حتى كنكمل داكشي كامل اللي عندي، وبين ما نشف ليا الشوكولاط وغادي نزيد ليهم دوك من الفوق داك التزيين، غادي نزيد ليهم دوك العقيقات ديال الحلوى اللي كيدار من الحلوى من الفوق كانوا عندي. وهذا هو الشكل ديالهم كيفاش جاو، كيجيو زوينين وكيجيو غزالين هاد الكيكات الفرديين. كنتمنى البنات هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، اللي زار القناة يخلي لي تعليق زوين محفز ويخلي واحد like باش يطلع الفيديو. ها كيفاش كيجيو من الداخل، كيجيو غزالين كما قلت لكم. راه واخا تخليهم غير هكاك راهم زوينين. وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.